مؤخرا بزاف ديال الناس اللي مهتمين باش يجيو يقراو هنايا في كوريا، حيتاش المدارس هنايا عندهم سمعة عالمية انهم مزيانين. سيستم ديجوكاسيون هنايا مزيان، وكاينين بعض الناس اللي كتعجبهم الثقافة هنايا وبغاو يتعرفوا عليها بزاف عن طريق انهم يجيو يقراو هنا. داكشي باش درنا واحد الكيستيونير في لا باج انستغرام ديالي، وسولتكم شنو هما الحوايج اللي بغيتو تعرفوا على القرايه هنايا في كوريا. جاوني بزاف ديال الاسئله، ماشي بزاف المهم شي الناس اللي مهتمين شاركوا، وحاولت نجمع المعلومات بحكم انني ما عمرني قريت هنايا، ما عنديش تجربه. حاولت نجمع معلومات انني سولت الناس اللي كانوا ديجا كيقراو هنايا ودوزوا واحد الفتره طويله كيقراو فيها هنا، و ميم طون استعنت بدي سيت انترنت اللي هما كوريين باش نجمع هاد المعلومات هادو. جمعت بزاف ديال المعلومات. اول حاجه كاينين بزاف ديال الناس اللي اغلبيتهم باقيين صغار، اللي كيسولوا كيقول لك واش نقدروا نجيو نقراو المدرسه الثانويه هنايا، واش نقدروا نجيو نقراو الثانويه هنايا. هو صعيب بزاف انك تجي تقرا الثانويه هنا، حيت كيخص يتوفروا فيك واحد الشروط. شنو هما دوك الشروط؟ اول دوك الشروط اللي خص يكونوا متوفرين فيك باش تقدر انك تجي تقرا هنايا الثانويه، هو انه والديك خصهم يكونوا ديجا كيعيشوا هنايا. يعني خص والديك بجوج يكونوا ديجا كيعيشوا هنا، ولا واحد فيهم يكون ديجا كيعيش هنايا، يعني انت عايش معاه، يعني ولي الامر ديالك كيعيش هنايا في كوريا، عنده ورقيه، عنده اقامه ديالو، كيعيش هنا باش تقدر نتايا تمشي تقرا في الليسي، في الليسي هنايا. و ضروري باش تقرا في الليسي هنا كيخصك تكون كتهضر باللغه الكوريه مزيان، حيت جميع لي ليسي هنا سوا بريفي سوا بوبليك اللغه الكوريه هي الاولى. بحال كيف ما حنايا مثلا في المغرب عندنا اللغه العربيه هي الاساسيه، كلشي باللغه العربيه، حتى هنا كلشي باللغه الكوريه. باغ كونطخ الناس اللي عايشين هنايا وبغاو يقراو في هذا، بغاو في الثانويه، كاين ثانويات لي انترناسيونال. سولتني واحد البنت واش كاين هنا مدارس عربيه. لا، ما كاينش مدارس عربيه، كاينين مدارس انترناسيونال. كتلقى ليسي انترناسيونال، يعني كيقراو فيه كلشي بالانجليزيه. واحد الشروط تاع انك باش تلتحق بهذاك الليسي، خاصك يا اما تكون انت من الاصل ديالك اجنبي، ولا تكون كوري ولكن عشتي اكثر من 3 سنين في شي بلد اخر اجنبي باش تقدر انك تقرا فيه. وهاد المدارس الانترناسيونال تيكونوا بريفي، يعني كتخلص. كيف ما قلت لكم، ما يمكنش تكون انت عايش في بلاد اخرى وتجي لهنا غير على وديت القرايه باش تقرا في الليسي، خص اصلا يكونوا والديك هنا مستقرين. هذه واحده. ثانيا كاينين برامج ديال تبادل الطلاب بالنسبه للناس اللي مهتمين انهم يجيو لهنا في الفتره ديال الثانويه ديالهم. كاين برامج تبادل الطلاب اللي كينظموهم الثانويات كينظموهم، ولكن جو بونس دوك البرامج كيكونوا ديك الثانويه عندها علاقه بالمدرسه اللي انت كتقرا فيها. واغلبيه ديال التبادل الطلاب ديال الليسي كيستافدوا منه الناس اللي في امريكا واللي في كندا. وكيكونوا ايضا برامج للصيف بالنسبه للناس اللي كيقراو في الليسي، يعني مازال ما دخلوا للجامعه. كيكونوا برامج تاع الصيف، يعني دوك البرامج كيجروهم في الصيف، 3 شهور الصيف ولا 2 السيمانات، باش تتعلم. كيكونوا برامج تاع اللغه وديال الثقافه، يعني كتعلم اللغه في ديك الفتره وكتعلم الثقافه، وكيجروا انشطه ثقافيه وداك الشيء. ولكن هاد البرامج هادو ماشي فابور، يعني كيخصك تخلص، غير مجانيه، كيخصك تخلص. وشحال كيستمروا تقريبا من يبداو من اسبوعين حتى ل4 الاسابيع. تقدر المده تاع هذا البروغرام تكون من اسبوعين حتى 4 الاسابيع، وكتقدر كتخلص من 2000 حتى 5000 دولار. الثمن كيتراوح من 2000 حتى 5000 دولار. كاينين دي بروغرام بحال هكا، ولكن هذا البروغرام بازيك اللي فيهم هذا الثمن اغلبيه الوقت
ملي كتجي كتقبل في البروغرام وكتخلص وكتجي لهنا السكن كتعيش مع واحد العائله اللي محليه، يعني عائله كوريه كتعيش معاهم ديك الفتره كاملها ديال البروغرام، كتعيش معاهم هنايا. و هذا البروغرام هذا ما كيغطيش لك التكاليف السفر، يعني كتخلص داك لاسوم اللي بغيتي اللي طالبين منك باش انك تجي تستافد من داك البروغرام، ولكن ما كيخلصوا لك لا طياره لا والو، يعني انت كتكلف بالتكاليف ديالك كاملها زائد التكاليف تاع داك البرنامج. و باش تقدروا تدفعوا ليه، باش تقدروا انكم تستافدوا من هذا البرنامج اللي تيكون في الصيف، اولا انا نخلي لكم واحد لو سيت اللي كيكونوا فيه جميع المعلومات على الدراسه هنا في كوريا والمنح وكل شيء، نخليه لكم في الاخر. كتم دفع الطلب اونلاين، يعني كتدخل كتشوف امتى هما دايرين داك البروغرام امتى غيبدا، وكتقدر تدفع ليه اونلاين، انك تقيد فيه اونلاين. المهم هذا على البرامج تاع الصيف. اما كيف ما قلنا البرامج تاع تبادل الطلاب، شنو هما تبادل الطلاب؟ هما برامج اللي كيكونوا في وسط السنه الدراسيه، يعني بلاصه ما كيكون المده ديالهم دوره ولا جوج تاع الدورات، مثلا دوره اولى ولا دوره ثانيه. وهادو شنو هو السيستم ديالهم؟ يعني انك بلاصه ما تقرا واحد الدوره في مدرستك كتجي هنايا كتقرا ديك الدوره في مدرسه هنايا، ودوك النقاط اللي جبتي في الامتحانات كيتحسبوا لك في البلد ديالك في المدرسه ديالك. وكيف ما قلت في الاول، الا بغيت تستافد من هذا البرنامج خاص المدرسه ديالك تكون دايره شراكه مع ديك المدرسه اللي غادي تمشي ليها نتايا. و كيف ما قلت الجنسيات اللي كيستافدوا منها هما الامريكيين والكنديين، حيت كيكون عندهم علاقات بزاف هنا مع المدارس. اما المدارس العربيه ما قليل الا ما كاينش كاع، ما عمرني لقيت انا شي مدرسه عربيه فيها هذا البروغرام تاع تبادل الطلاب. المهم هذا على الدراسه تاع الثانويه هنايا. دابا غادي ندوزو للدراسه ديال الجامعه، يعني الدراسات العليا. الناس اللي ديجا شدوا البكالوريا ديالهم وبغاو يجيو يقراو الدراسات العليا ديالهم هنايا في كوريا. اول حاجه خصكم تعرفوها هنا باللي باش تقرا هنايا في الجامعه وتاخذ اجازه او البكالوريوس، تيقولوا لهم بعض المرات بكالوريوس هو الاجازه. كيخصك تقرا 4 سنين في ديك الشعبه اللي بغيتي انت تاخذ فيها الاجازه. كاينين بعض الشعب اللي كيخصك تقرا اكثر من 4 سنوات، كاينين مثلا الهندسه تقرا 5 سنين، كاين اللي 7 سنين، ولكن لا باز يعني الادنى حد لانك تقرا باش تاخذ الاجازه ديالك هنايا هو 4 سنين. وكيخصك يا اما تكون عندك طلاقه في اللغه الانجليزيه وتكون عندك شهاده اللي كتثبت هذا الشيء، شهاده ديال اللغه، ولا تكون عندك طلاقه باللغه الكوريه باش تكون عندك شهاده اللي كتثبت انك كتهضر بها مزيان. حيت هنايا لي كور كيكونوا اما باللغه الكوريه ولا باللغه الانجليزيه. اول حاجه غنمشيو متبعين لا ليست باش ما نتوضروش. اول حاجه كاين جوج تاع الانواع ديال الجامعات هنايا في كوريا. كاين الجامعات الحكوميه والجامعات الخصوصيه. الجامعات الحكوميه يعني لي زونيفرسيتي بوبليك. هاد الجامعات الحكوميه شنو هو الفرق بينهم وما بين الجامعات الخصوصيه؟ يعني كيكونوا ارخص، الثمن ديالهم ارخص، ماشي بحال في بعض الدول العربيه الجامعات الحكوميه كيكونوا مجانا. هنا ملي كتفوت الدراسات الاساسيه اللي هي ملي كتاخذ البكالوريا ديالك، الا بغيت تكمل القرايه ما كاينش مجانا، كيخصك تخلص كل شيء، تتخلص. الجامعات الحكوميه كتخلص، الجامعات الخصوصيه كتخلص. الفرق شنو هو؟ الفرق في الثمن. الجامعات الحكوميه كيكونوا ارخص بحيث انك يوصل الثمن ديالهم غير الثمن ديال الجامعه، ديال انك تقرا عام واحد في الجامعه من غير السكن، من غير المأكل، من غير كل شيء. الثمن ديال انك تقرا في الجامعه بوحدو كيتراوح ما بين 5000 حتى ل 10000 دولار في العام، في السنه الواحده. ما بين 5000 حتى ل 10000 دولار في السنه الواحده. هذا الشيء الجامعات الحكوميه. ولكن ماشي كاع الجامعات الحكوميه فيهم هذا الثمن فيكس.
كاين بعض المرات اللي كتلقى جامعه حكوميه كيطلبوا فيها 5000 دولار للعام، وكاين عاوتاني كتلقى في نفس ديك الجامعه اللي كتطلب داك الثمن في واحد الكليه تاع تخصص، مثلا واحد الجامعه اكس الا بغيت نقرا تخصص ديال مثلا ديال اللغات، راه غير خصني نخلص مثلا 5000 دولار للعام. ولكن الا بغيت نقرا فيها التخصص ديال الفنون خصني نخلص اكثر، مثلا 8000 ولا 9000. يعني واخا كتشوف ان ديك الجامعه هذاك هو البري ديالها، ولكن راه كيتبدل البري على حسب الشعبه اللي بغيتي تقراها نتايا. وبعد الجامعات الحكوميه اللي مشهورين هنايا في كوريا شكون هما؟ كاينه سول ناشونال يونيفرسيتي SNU، كاينه في سول. كاينه بوسان ناشونال يونيفرسيتي، يعني الجامعه اللي في بوسان. كاينه يونيفرسيتي اوف سول، جامعه اخرى في سول. وكاينه بوكيونغ يونيفرسيتي. هادو بعض الجامعات اللي مشهورين هنايا. اغلبيتكم غتكونوا عارفين سول ناشونال يونيفرسيتي حيتاش كيكونوا فيها بزاف الطلبه الاجانب. دابا غادي ندوزو للجامعات الخاصه. الجامعات الخاصه هنا في كوريا هي اكثر شهره، مشهوره اكثر من الجامعات العموميه، وعندها واحد البريستيج. يعني الا كنتي مثلا تخرجتي من واحد الجامعه خصوصيه مرموقه هنا في كوريا، كيكون عندك واحد البريستيج وكيكون عندك واحد لافونتاج. هي غاليه، قلنا الخصوصيه ما بين 5 و10. هنايا يا ربي قلنا العموميه ما بين 5 و10. هنايا الخصوصيه ما بين 15000 دولار و 20000 دولار للسنه الواحده. عام واحد ما بين 15000 و 20000 دولار. وحتى هي نفس المشكل، كيتغير الثمن على حسب الشعبه اللي انت بغيت تقرا. مثلا الا بغيت تقرا الشعبه اكس غتخلص واحد الثمن، الا بغيت تقرا الشعبه واي غيخصك تخلص ثمن اكثر. ومن بعد بعض الجامعات اللي مشهورين هنايا في كوريا وهما جامعات خصوصيين، كاينه كوريا يونيفرسيتي، يونسي يونيفرسيتي مشهوره بزاف، هانيانغ يونيفرسيتي حتى هي مشهوره، وايوا وومن يونيفرسيتي. هادو التوب توب توب، كتسمعوا ملي كتفرجوا في الدراما كتسمعوا سكاي يونيفرسيتيز. هما هادو سكاي، هي سكاي يونيفرسيتيز هما 3 تاع اليونيفرسيتيز اللي مرموقين في كوريا. سكاي اس هي سول ناشونال يونيفرسيتي، واخا راها بوبليك. كا هي كوريا يونيفرسيتي، راها بريفي. و إيغريك سكاي إيغريك يونسي يونيفرسيتي. هاد الثلاثه هما اكثر الجامعات المرموقين في كوريا. دابا ندوزو لواحد النقطه اخرى. بزاف ديال الناس كيسولوا واش الا انايا التحقت بالجامعه هنا في كوريا واش نقدر ندرس الشعبه ديالي باللغه الانجليزيه ولا نقدر ندرسها باللغه الكوريه، ولا غيكون عندي اختيار انني نختار ما بين اللغتين. هنايا في الجامعات اغلبيه الدروس تكونوا باللغه الكوريه، اغلبيه ديال الدروس تكونوا باللغه الكوريه، ولكن كاينين شعب اللي فيهم الدروس باللغه الانجليزيه. هنا فين كيبقى لك انت الدور ديالك فين انك خصك تبحث. علاش؟ حيتاش كاين مثلا ناخذ جامعه اكس فيها واحد الشعبه اللي بغيتي تقرا انت، ولكن ديك الجامعه كيقراو ديك الشعبه كاملها باللغه الكوريه. عندنا جامعه اخرى، جامعه إيغريك، فيها نفس الشعبه اللي بتقرا انت، ولكن كيقريوها باللغه الانجليزيه. يعني هنا فين كيبقى الدور ديالك انت، فين انك خصك تبحث، خصك تقلب، تقرر ان الشعبه اللي بغيتو تقلب على الجامعات اللي فيهم الدروس تاع ديك الشعبه باللغه اللي بغيتي نتايا. هذه اولا. وكاين مثلا بعض الجامعات اللي فيهم نفس الشعبه، ولكن الدروس اللي كيتقراو في ديك الشعبه يقدروا يكونوا متبدلين مغايرين. يقدر تلقى مثلا كور واحد هنا كيتقرا بالكوريه، ولكن في الجامعه اخرى كيتقرا بالانجليزيه. باغ كونطخ لي كور الاخرين كيكونوا ميكست، كيكونوا للغات ميكست، يعني كور بالانجلي، كور بالكوريه، كور بالانجلي تقريبا. يعني كيخصك انت تقلب على الجامعه اللي غادي توفر لك الشروط اللي تقدر نتايا تقرا فيهم. مثلا نتايا كترتاح في اللغه الانجليزيه، انت بغيت تقرا في اللغه الانجليزيه.
المهم وبالنسبه الوقت ديال سميتو لا بالنسبه لهنايا الوقت ديال انك تدفع باش تقرا في الجامعه. اغلبيه ديال الجامعات كيفتحوا التقياد اون لين يعني باغ انترنت، التسجيل القبلي كيفتحوه تقريبا من سبتمبر حتى لديسمبر. هادو اغلبيه الجامعات كيفتحوا التقياد من سبتمبر يعني من شهر 9 حتى لديسمبر حتى لشهر 12. هذه كتكون فتره تاع التسجيل. وبالنسبه للتسجيل في الجامعات والمراحل وشنو كيطلبوا هادشي غنهضروا عليه في فيديو اخر ديالو بوحدو غير ديال التسجيل في الجامعات وكيفاش ندفع للجامعه وشنو هما الشروط اللي كيخصهم يكونوا فيا باش نقدر نقرا في هذه الجامعه. المهم الا بغيتو نديرو فيديو جزء ثاني في هذا الموضوع قولوها لي في الكومونتير، غنقلب عليهم مزيان وغادي نحط لكم كاع الشروط. عاوتاني واحد الحاجه اللي مختلفه ما بين الجامعات هنايا في كوريا والجامعات في العالم العربي. عندنا الجامعات في العالم العربي فيهم تخصصات اقل من هنايا في كوريا. عندك هنا في كوريا عندهم تخصصات بزاف في الجامعه، يعني جامعه واحده فيها بزاف ديال الكليات وكل كليه فيها بزاف ديال التخصصات. انا جبت لكم بعض ديال الكليات، بعض الاسماء تاع الكليات والتخصصات اللي كيكونوا فيهم. مثلا عندنا واحد الجامعه اكس، هادو تقريبا كاع الجامعات تيكون فيهم هاد التخصصات، من غير بعض الجامعات تيكونوا فيهم تخصصات اكثر من الاخرين، يعني زايدين على الاخرين. مثلا عندنا واحد الجامعه اكس كيكون فيها College of Humanities، يعني كليات العلوم الانسانيه. كليات العلوم الانسانيه شنو كيقراو في هاد كليات العلوم الانسانيه؟ تيقراو فيها اللغات، يعني اللغه الكوريه، اللغه الانجليزيه، اللغه اليابانيه، جميع اي حاجه متعلقه باللغات الاسيويه. كاين حتى شعبه تاع اللغات الاسيويه، من غير شعبه تاع اللغه الكوريه، شعبه تاع اللغه الانجليزيه، كاينه شعبه سميتها شعبه اللغات الاسيويه. بطبيعه الحال كاينه شعبه تاع اللغه الانجليزيه. كيقراو فيها التاريخ، يعني جوج انواع تاع التاريخ كاينين. كاينه شعبه ديال التاريخ الاسيوي، التاريخ الكوري يعني التاريخ تاع اسيا، وكاينه شعبات اخرين تاع التاريخ الاوروبي والامريكي، يعني تاع تاريخ العالم، شعبات اخرين تاع التاريخ ديال العالم. عاد عندنا كيقراو اللسانيات مرتبطين باللغه، لي لانغويستيك يعني مرتبطين باللغه، ولكن شنو هما اللسانيات؟ يعني كتقرا اللغه من واحد الناحيه علميه. باغ كونطخ الى لقيتي الشعب تاع اللغه كيكونوا اغلبيتهم تاع الليتيراتور تاع الادب، واما اللسانيات يكونوا متعلقين بدراسه اللغه من واحد الناحيه علميه. كيقراو فيها الفلسفه، كيقراو فيها الدراسات الدينيه وشعب اخرى. ما قدرش ندير بزاف ما باش الفيديو يجي طويل يجي ممل. المهم هذه كليه ديال العلوم الانسانيه. عندنا College of Social Sciences، College of Social Sciences وهي كليه العلوم الاجتماعيه. كليه العلوم الاجتماعيه انا ما عمرني سمعت شي كليه في العالم العربي عندها هذا الاسم، بعدا في المغرب ما عمرني سمعتها. شنو كيقروا فيها؟ كيقروا فيها العلوم السياسيه والعلاقات العامه، شعبه بوحدها سميتها العلوم السياسيه والعلاقات العامه. شعبه الاقتصاد كيقروا فيها شعبه الاقتصاد، كيقروا فيها شعبه علم الاجتماع، علم الاجتماع، وكيقروا فيها علم النفس وشعب اخرى. عاد كاينه عندنا College of National Sciences، كليه ديال العلوم، كليه العلوم National Sciences، كليه العلوم. شنو كيقراو فيها؟ كيقراو فيها الرياضيات، احصائيات، الفيزياء، الكيمياء، البيولوجيا، يعني اي حاجه متعلقه بالعلوم الطبيعيه. العلوم اون جينيرال تيقراو فيها علم الفلك، اي حاجه متعلقه بالعلوم. عاد عندنا College of Nursing، College of Nursing يعني كليه خاصه بالتمريض، كليه خاصه بالتمريض. عاد كاينه College of Business Administration،
كلية ديال إدارة الأعمال، كلية خاصة بإدارة الأعمال. عاد عندنا College of Engineering، College of Engineering كلية تاع الهندسة، كلية الهندسة. واغلبيه ديال الشعبه اللي كاينه في كليه الهندسه واللي هي هندسه المعماريه، هذه شعبه واحده من الشعب اللي فيها. نورمالمون كيقراو 5 سنين، باغ كونطخ الشعب الاخرين تيقراو 4 سنين باش ياخذوا شهاده ديال الاجازه، هنا كيقراو 5 سنين. عاد عندنا كليه ديال الارتس، كليه الفنون، كليه التعليم تاع الادوكيشن، كليه agriculture، كليه ديال الفلاحه، كليه ديال الهيومن ايكولوجي، كليه الموسيقى، كليه الطب، كليه ديال ليبرال ستاديز الدراسات الليبراليه، وزيدوا زيدوا زيدوا زيد كاين كليات اخرى. ولكن ماشي كاع الجامعات عندهم كاع هاد الكليات، تقدر تلقى هاد الجامعه فيها هاد الكليه وما كايناش في الاخرى. هنا فين كيبقى قلت لكم الاختيار، خاصك تختار انت الجامعه اللي فيها الكليه وفيها البروغرام اللي غادي يواتيك. moving on. دابا هضرنا على الجامعات اون جينيرال وعرفنا بالسيستم ديال الجامعات والانواع الشعب اللي كاينين. دابا غادي نهضروا على المنح ديال الجامعات. بزاف ديال الناس كيسولوا على لي بورس، قلت بزاف على لي بورس. كاينين جوج الانواع ديال لي بورس، جوج الانواع ديال المنح. كاين المنح اللي كيعطيوهم الجامعات، وكاين المنح اللي كتعطيهم الدوله. كاين المنح اللي كيعطيوهم الجامعات، وكاين المنح اللي كيعطيوهم الدوله. وهاد المنح اللي كيعطيوهم الجامعات يعني خصك تكون ديجا انت كتقرا في الجامعه باش يعطيوك منحه. علاش؟ انا غنشرح لكم علاش. هاد المنح اللي كيعطيو الجامعات بعض المرات كيقدروا يمشيو حتى ل 100%، يعني يغطيو لك المصاريف تاع الجامعه. ولكن خصك تكون ديجا انت كتقرا فيها. علاش؟ حيت كياخذوا لك بعين الاعتبار النقط ديالك والمسار الدراسي ديالك وانت كتقرا. مثلا انا قريت العام الاول وكنت كنجيب مزيان وجيت من الاوائل، يقدر العام الثاني يعطوني منحه تقدر تتبدا من 30% حتى 100%، يعني يقدروا يعفيوني من 30% ديال الخلاص، من 30% ديال الفي، يعني انني داك المبلغ اللي كنخلص من العام للعام داك العام ينقصوا ليا منه 30%، او لا يقدر ينقصوا ليا حتى 50% ولا 80% ولا 100% على حسب النتائج اللي حققتها، على حسب النتائج اللي حققتها. واغلبيه هاد المنح اللي كيعطيو الجامعات كيكونوا منح التفوق الدراسي، يعني كتكون متفوق دراسيا باش كيعطيوك منحه. وبالنسبه للبنات اللي كيسولوا ولا الدراري اللي كيسولوا على السكن الجامعي، كاين بعض الجامعات اللي فيهم الدورم، يعني فيهم سكن جامعي وتقدر تستافد منهم، ولكن كاين بعض الجامعات اللي ما فيهمش الدورم خصك تخرج وتكري وما تقدرش تستافد منهم. وميم سي الجامعات اللي فيهم السكن الجامعي ماشي كلشي كيستافد منهم، يعني كيستافدوا كيتم الانتقاء. بعض الناس اللي كيستافدوا كياخذوا بعين الاعتبار النقط ديالك وياخذوا بعين الاعتبار مثلا الا كنتي المسافه ديال بعيده ولا المستوى ما تقدرش تحمل انك تكري ولا هذا، ولكن اغلبيه الوقت كياخذوا بعين الاعتبار التحصيل الدراسي ديالك. بزاف ديال الناس كيمشي لهم الدورم. علاش؟ حيت ما بقاوش يجيبوا مزيان في النقط، يعني ياخذوا منهم داك السكن الجامعي. هاد الشيء بالنسبه للمنح ديال الجامعات، يعني خصك ديجا تكون كتقرا فيها. كاين منح ديال الدوله، يعني منح اللي كتعطيهم لكم الدوله، وهاد المنح ديال الدوله فيهم جوج الانواع. فيهم النوع او هاد المنح تاع الدوله كتعطيهم للطلبه الاجانب، ولكن فيهم جوج الانواع. النوع الاول طالب اجنبي اللي اصلا كيقرا هنا في كوريا، يعني كيعاونوهم بواحد المبلغ مالي. الناس اللي اصلا اجانب وكيقراو هنا في كوريا يقدروا يعاونوهم بواحد المبلغ مالي كمنحه كتعطيها الدوله.
وكاين النوع الثاني ولا هو المنحه اللي كتعطيها للدوله للطلبه مثلا باش يجيو يقراو في كوريا. منحه كتعطيها الطلبه، تعطيها الدوله للطلبه الاجانب باش هما يجيو يقراو في كوريا، يعني ما كاينينش هما اصلا في كوريا. وهاد المنحه هي اللي كيسولوا عليها الناس بزاف. اون جينيرال هاد المنحه هادي كتكون فيها 4 سنين باش يقراو، باش ياخذوا الاجازه ديالهم. ومن الشروط تاع هاد المنحه ملي كتقبل فيها وتقرا، ممنوع انك دير انتقال ما بين جامعه لجامعه، تنتقل من جامعه لجامعه اخرى، هادشي ممنوع. يعني الجامعه اللي تقبلتي فيها بديك المنحه كتبقى فيها حتى كتكمل. ضروري كتكون كيعطوك واحد السنه في الاول باش كتقرا اللغه الكوريه، باش كتوصل لواحد المستوى. علاش؟ حيت كيف ما قلنا كاينين شي دروس اللي كيتقراو بالكوريه تكونوا ضروريين. بالنسبه كيف ما قلت للطلبه تاع السنه الاولى هي قليله الى منعدمه. وكنت سولت عليها في المغرب، سولت السفاره، ما كايناش هاد المنحه بالنسبه للطلبه اللي يلاه واخدين الباك، ما كايناش. تقدر تكون في شي دول اخرى، انا ما عرفتش. قلبت البارح لقيت باللي ما كايناش في الدول العربيه بالنسبه اللي يلاه بغى يبدا الجامعه. ولكن بالنسبه للناس اللي ديجا عندهم اجازه وبغاو يجيو لكوريا يقراو ماستر او لا دكتوراه، فهم عندهم الحظوظ اكثر باش يستافدوا من المنحه ديال الدوله. وهاد المنحه هذه ديال الدوله كتعطى للطلبه تاع اللي بغا يقراو الماستر واللي بغاو يقراو الدكتوراه، وكاينه في المغرب وكتعطى كل سنه في المغرب. ولكن كيدفعوا ليها بزاف ديال الناس، كيتختاروا غير 3 من البلاد كامله، 3 اللي كيتختاروا من البلاد كامله. نقطه اخرى، حتى الجامعات هنا في كوريا عندهم برامج تاع تبادل الطلاب، وهنا الجامعات فيهم هاد البرامج اكثر من من المدارس الثانويه. يعني الناس اللي كيقراو في الجامعه ديجا كيقراو في شي جامعه في البلد ديالهم سنه ثانيه سنه ثالثه، عندهم فرصه انهم يجيو لهنايا يقراو فصل او فصلين دراسيين كتبادل طلاب. ولكن الشرط الوحيد اللي كيخصو يكون ديك الجامعه اللي دايره داك البرنامج تكون دايره تعاون مع الجامعه اللي انت كتقرا فيها ولا انت كتقراي فيها حاليا في البلد ديالك. ودوك البرامج تاع تبادل الطلاب كيكونوا مختلفين على من جامعه لاخرى. مثلا هاد الجامعه كتلقى فيها برنامج تبادل الطلاب، الجامعه الاخرى ما كتلقاش فيها، الجامعه كتلقى في شكل اخر، على حسب كل جامعه. وعلى حسب عاوتاني واش ديك الجامعه دايره شراكه مع الجامعه اللي كتقرا فيها انت، وعلى حسب الشعبه. كاين بعض المرات اللي كيكونوا جوج جامعات، جامعه في كوريا وجامعه في بلد عربي، دايرين تعاون وكيديروا برامج تبادل الطلاب، ولكن كيديروا تبادل الطلاب للطلبه تاع واحد الشعبه معينه، مثلا طلبه تاع شعبه الرياضيات ولا شعبه علميه ولا يعني شعبه معينه. بعض المرات كتكون اون جينيرال كاع الشعب اللي في ديك الجامعات بجوج، بعض المرات كتكون شعبه معينه. يعني هنا فين كيبقى الدور ديالك انك خصك تقلب وتكون على تواصل مع الاداره تاع الجامعه ديالك والمصلحه تاع المنح ولا تاع تبادل الطلاب باش تقدر تستافد. واغلبيه ديال هاد البرامج تاع التبادل كاين فيهم اللي كيكونوا برامج تبادل تقريبا مجانيه، ما كتكونش مجانيه 100%، يعني كتكون كتخلص واحد لاصوم باش كتشارك في داك تبادل الطلاب. بعض المرات كيخصك تخلص لي فخي كاملين، يعني تخلص برنامج تبادل الطلاب، تخلص الطياره، يعني على حسب كيبقى كل جامعه والنظام ديالها وشنو هي دايره في داك البروغرام، وانت كيبقى لك الاختيار. واحد النقطه اخرى اللي بزاف ديال الناس كيسولوني عليها واللي هي واش نقدر نجي نقرا الطب في كوريا، واش نقدر نجي نقرا الطب في كوريا. واللي سولني هذا السؤال شنو كنجاوبو انا ناتورالمون كنجاوبو واش انت ديجا قريتي الطب في البلد ديالك. علاش؟ هنا كيف ما شحال فيكم كيتبع في الدراما، كتعرفوا الدراما ملي كيكونوا في السنه الاخيره يلاه كيوصلوا للسنه الاخيره ديالهم في الهاي سكول، يعني في الثانويه، كيبداو واحد البروغرام تاع التوجيه.
بروغرام ديال التوجيه. يعني كيكون واحد الاستاذ موجه كيهضر معاك التلاميذ كل واحد بوحدو، انت شنو الشعبه اللي بتكمل، شنو المهنه اللي بتدير في المستقبل، شنو الشعبه اللي بتكمل فيها القرايه، شنو هو كيعطيه اللائحه، شنو هما الجامعات اللي تقدر تدفع ليهم وكذا وكذا وكذا. وداك الطالب والعائله ديالو تيبداو سنوات قبل كيوجدوا الدوسي. شنو هو الدوسي؟ كيشارك في مسابقات، كيدير انشطه، كيكونوا النقاط ديالو عاليه جدا جدا باش انه كيوجد داك الدوسي ديالو يكون باخفي، يكون مثالي باش انه يقدر يتقبل في الجامعه اللي هو بغى. هذا الشيء ما ننساوش انه راه خصو يخلص ديك الجامعه. ملي كيصايب داك الدوسي ديالو باش ما كان الدوسي ديالو مثالي، باش ما كيرتفعوا عليه الحظوظ، ولكن هذا الشيء ماشي هو كل شيء. ملي كيسالي كيتخرج من الجامعه من كيتخرج من المدرسه الثانويه، كيكون هنا عندهم في كوريا واحد الامتحان. حنا عندنا الامتحان البكالوريا، هما عندهم امتحان اخر بجانب البكالوريا. شنو هو داك الامتحان؟ امتحان القبول في الجامعات. امتحان القبول في الجامعات يعني كتمشي نتايا كتوجد كتقرا كتوجد الدوسي ديالك وكتمشي الجامعات اللي بغيتي كدوز داك الامتحان. داك الامتحان الا نجحتي فيه وجبتي نقاط عاليه بالاضافه للدوسي ديالك اللي مثالي وفيه بزاف تاع النقاط ايجابيين، كيرتفعوا الحظوظ ديالك انك تقبل في الجامعه اللي بغيتي. واغلبيه ديال الطلبه ديال الطب هنايا في كوريا عندهم متوفرين فيهم هاد الشروط، حيتاش من اصعب حاجه هنايا هي انك تقرا الطب. يعني راه جايبين نقاط مزيانين في الامتحان قبول في الجامعات، الدوسي ديالهم نظيف جدا، يعني تيدخلوا يقراو الطب عن جدارة واستحقاق، زائد انهم راه كيخلصوا باش يقراو. فهمتوا؟ اما بالنسبه للناس كيسولوا انا بغيت ناخذ الباك ونجي لهنا نقرا الطب، هذه واحد الحاجه اللي مستحيله جدا، غير موجوده. علاش؟ حيت شوفوا غير هما المرحله اللي دازوا منها باش انهم يقدروا يتقبلوا في مدرسه الطب. يعني هي مستحيله انك كي تشد الباك تجي تقرا هنا الطب، ولكن غير مستحيله انك تقرا هنا الطب اون جينيرال، على العموم غير مستحيل، ولكن صعيب. علاش؟ بالنسبه لشخص اجنبي بغى يقرا هنا الطب، اول حاجه خصو يكون متوفره فيه هو انه يكون ديجا قرا الطب في البلد ديالو، في جامعه في البلد ديالو، يكون تخرج، يعني تكون عنده شهاده الدكتوراه في الطب من البلد ديالو، تكون عنده شهاده جامعيه انه تخرج من كليه الطب في البلد ديالو. هذه هي وحده. من بعد كيجي لهنايا كيقرا تاني هنا في كليه الطب، كيتخرج خصو يكون عنده دبلوم انه تخرج من كليه الطب هنا في كوريا حتى هي. ملي كيتخرج في بلادو ويجي يتخرج من كليه الطب هنا، ديك الساعه كيولي عنده القدره انه يدفع الامتحان نيل الرخصه التطبيب، انه يقدر يدفع الامتحان باش يدوز الامتحان باش يعطيوه الرخصه تاع انه يولي طبيب في كوريا. طبيعه الحال خصو ينجح في الامتحان. ملي كيعطيوه الرخصه تاع انه يولي طبيب في كوريا، ديك الساعه يقدر يولي يمارس الطب هنايا. يعني هادو هما المعلومات اللي لقيت وسولت بزاف ديال الناس، وبزاف ديال الناس كيسولوا ما عارفينش منين يجيبوا المعلومات، ما بغاو يقراو هنا ولكن ما عارفينش كيفاش، شنو خصو يكون متوفر عندهم، هذا. المهم كنتمنى الفيديو يكون عجبكم. كنفكر انني ندير فيديو اخر، الجزء الثاني، يعني كيفاش تدفع للجامعه من الزيرو حتى الاخر، من اول مرحله حتى الاخر ايتاب، كيفاش تدفع للجامعه من النهار فاش كيخرجوا لانونس ديال التسجيل القبلي حتى النهار اللي كتدفع الدوسي، شنو كيطلبوا يكون متوفر فيك باش انهم يقبلوك. كاع هادشي غادي ان شاء الله نديرو في فيديو اخر، الجزء الثاني. ولكن الا بغيتوه قولوها ليا، الا ما بغيتوش ما غاديش نديرو. كنتمنى اليوم تكونوا استفدتوا شي حاجه من هذا الفيديو. درت بزاف ديال البحوث، ولا لو هضرت بزاف غيجي الفيديو طويل. المهم تنتمنى ما يجيش ممل وتكون الاستفاده. وشكرا بزاف. الى عجبكم الفيديو ديروا جيم، سبسكرايب. باي باي.